الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته وأزواجه وذريته أجمعين ولكافة الأنبياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى أرواح أجدادنا وأجدادنا وإلى جميع أرواح مشايخنا ومعلمينا وخصوصا إلى روح الشيخ محمد طارق الشكري قدس سره وإلى روح الشيخ محمد طارق الشكري قدس سره وإلى روح الشيخ محمد فرمود الشكري قدس سره وإلى روح الشيخ محمد رضوان هراه قدس سره وإلى روح الشيخ عثمان رضوان سبوان قدس سره وإلى روح الشيخ فقيه إلياس راشد سبوان قدس سره وإلى روح الشيخ حاج محمد جعفر سبوان قدس سره وإلى روح الشيخ حمزة يونس قدس سره وإلى روح الشيخ حاج محمد حاج أكبر سبوان قدس سره وإلى روح الشيخ حاج أبي عبد المنعم سبوان قدس سره وإلى روح الشيخ حاج أبي الحسن هراه قدس سره وإلى روح الشيخ حاج لقمان لوبس قدس سره وإلى روح الشيخ حاج رحمة حسبوان قدس سره وإلى جميع أرواح مشايخنا ومعلمينا وأصولهم وفروعهم وعلى كل نفس صالحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا الشاكرين حمدا الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وطهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم وفق رؤساءنا وزعماءنا وعلماءنا ومشايخنا بما تحب وترضى. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.